مساء الخير عليكم لي سومي كيك، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوغ اليوم كيما قلت لكم sur Instagram le premier cours masterclass sur ma chaîne YouTube. هكا نعلمكم لا باز ونبداو نطلعوا بالعقل بالعقل. دونك اليوم عندنا لو باري بريست براليني نوازيت. تبعوا معايا بسم الله نبداو بلي les ingrédients. D'abord donc هنا عندنا لو كراكلان نسحقوا 100 غرام دو سكر غلاس. نسحقوا هنايا 100 غرام دو نوازيت torréfiées et moulues هكا كيما راكم تشوفوا. عندنا 150 غرام دو فارين. واش عندنا تاني 70 غرام دو سكر كريستاليزي. وعندنا لو بور هنايا خلط entre فلوريال et label 200 غرام. وعندنا une pincée de sel. enfin ما راهيش اون بانسي راهي شويه اكثر هكايا باش تجينا بنينه اكثر. هذا مكان. دونك هنا انا درت لي نوازيت. تقدروا ديروا نوازيت اموند، تقدروا ديروا اموند وحده، تقدروا ديروا بيستاش، تقدروا واش كاين كامل لي فروي سيك. فوالا دونك هنا كيما قلت لكم درت ان ميلونج اونتر فلوريال اي لابيل باش يكون بلوس دو غو. فوالا دونك هاد لو كراكلان كنت درتو معاكم ديجا. تلقاو لا ريسيت سور ما شين يوتيوب ولا اكتبوا لي شو سومي كيك يخرج لكم. درت لكم دي شو كراميل بيغ سالي كافي. دونك كنت درته لكم او كاكاو لو كراكلان، مي اليوم درته لكم نوازيت. دونك انا درت كامل لي زانغريديون على فوا ونحطهم في لو بيتران بلو كا ولا لا فوي. دونك هنا كي وجد لو ميلونج كامل نروح نحطو. شوفوا كيفاش يولي. هاي ليك لا تيكستور اللي تجيكم. نروح نحطو في بابي فيلم هكايا ونحطوه في الفريجيدير بيان سور. نخليه يريح الاز ما تقلقوش عليه. خدموا هذا هو الاول اللي بداو به. داكوغ فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا هكذا ومن بعد نروحوا نبداو نخدموا لا باتاشو. بون لا دوكا لا كريم باسكو هنا سي دي زيتاب ماشي كيما كي نكون نخدمهم. الوغ هنا عندي اون كريم باتيسيير كنت درتها تاني معكم في لا ريسيت تاع لا باتاشو تاع لي شو وتلقاوها في بليزيور ريسيت ماشي غير في لي شو. دونك هنا عندنا براليني نوازيت. هاوليك كيفاش يجي. دونك لو براليني تقدروا تشروه كم تقدروا تخدموه في الدار. انا نحب نخدمه في الدار باسكو سي بلو بروبر وعلى بالي واش درت فيه لداخل. دونك نسحقوا 250 غرام دو كريم باتيسيير اللي كنت درتها معاكم ديجا كيما قلت. وهنا نسحق 150 غرام de praliné et 150 غرام de beurre. دونك هنا خدمت بلو بور. خلطت لو بور اي لا مارغارين. علاش درت لا مارغارين باسكو رانا في الصيف. فوالا ما حبيتش ندير لا جيلاتين قلت نخليها سون جيلاتين. دونك درتها زدت لها شويه مارغارين باش ما تذوبش باسكو لو بور وحده دوبلي. بصح كي تكونوا في الشتاء ولا حبيتوا ديروا جيلاتين ديروا، سينو في الشتاء ديروا غير لو بور. ان شاء الله تكونوا فهمتوا مليح ليدي. الوغ تبقاو تزيدوا هكا في لو بور حتى تطلع لا كريم ونروحو نزيدوا هاد لا كونتيتي تاع البراليني. الوغ لو براليني سي كوا؟ لو براليني سي ان كراميل مع لي نوازيت طوريفيي وتخلطوهم حتى يولي لكم اون بات في لو روبو بيان سور. ولو برالين سي كيف سي لا ميم شوز برك هو ما نرحوش حتى يولي اون بات يولي اون بودر سي بون يتسمى برالين. دونك هاي ليك لا كريم هنا تشوفوها تلقى روحها سي نورمال باسكو خلطناها ومن بعد تحكم روحها. خلوها في الفريجيدير بيان سور. الوغ هذا لو كراكلان نروحو نخدموه. دوك تشوفوا لي زيتاب. شوفوا راهو حكم روحو بيان. دوكا نروحو نخدمو فوق ان بابي هكايا سيلبات ولا سيلبان كيف واش عندكم في الدار ولا بابي كويسون بابي سولفوريزي كل وحده واش عندها في الدار. انا خدموا بوش راكم حابين. فوالا نفتح هكا بلو غولو باتيسري لو غولو نفتحها بزاف رقيقه فريمون 1 2 ملم مينيموم ماكسيموم بلوتو. الوغ دوكا نروحو نخدمو لا باتاشو. دونك كنت درتها معاكم بصح نعاودها اليوم درتها بالماء. دونك درت 250 غرام ولا مليلتر دو 100 غرام دو بور. هنا درت لو بور 12 غرام دو سكر 150 غرام دو فارين 200 غرام بيض بلوتو دف
البيض. دونك دون اون كاسرول ندير راني نخلط بزاف اليوم يتلف لي. المهم دونك دون اون كاسرول ندير الماء لو سكر اي لو سيل بون ماشي اي لو بور. هايليك بلو بور تجيكم بزاف بنينه. انا اليوم خدمت بزاف بلو بور، حباني كنت نحوس على البنه. فوالا اون فوا يغلي هذاك لو ميلونج راح تزيدلو لا فارين هكايا وتخلطوا. لازم لكم اون كويير هكا اون بوا باش ما تهبلكمش شويه، هذا ما كان. وتخلطوا هكا شويه وتروحوا فوق النار حتى تنشف هاد لاباط. فوالا اون فوا تنشف هاي كيفاش تعرفوها كي ديروا لها هكا سي بون، تحكموا راح عارفوا بلي راهي واجده سي بون. تبدا تلصق في لا كاسرول سي بون. نروحوا ديريكتومون نديروها في لو بيتران ولا لو باتور على حسب واش عندكم، بلا فوي ولا لو كا، ونخلطوها هكا شويه حتى تبرد فيتاس موين. ولا هي من الفيتاس نبداو فيتاس مينيمال باش ما نخلعوهاش ونطلعوا فيتاس موين بالعقل. اون فوا تلحقتوا لي تياد رايحه للبارد نروحوا نزيدوا لها لي زو هادوك مخلطين بالعقل بوتي تا بوتي كيما راكم تشوفوا. ورانا نخدموا في لاباتاشو تاعنا. هاد لي زيتاب اللي راني نهضر عليهم راكم تشوفوا فيهم هما اللي ينجحوا لكم لاباتاشو، لازم تتبعوهم مليح مليح. دونك هنايا هاي ديك لاباط كيفاش تعرفوا بلي وجدت سي بون الي بريت. نروح نديرها في لابوش ادوي. عندنا اون دوي كانولي، تحبوا ديروا اون دوي سامبل كيما حبيتوا على حسب نتوما لي شو تاع لي باري بريست تاعكم كيفاش راكم حابينهم يخرجوا. فوالا وعندي هنايا في لو بابي هذا سيلبات. انا حبيت ندير هذا تاع لي ماكارون باسكو يطيب تري بيان. الا قدرتوا تشروه غير شروه باسكو هايل. فوالا ونروح ندير لي باري بريست نخدمهم. فوالا كيما راكم تشوفوا هكذا وباش يخرجوا لي تاني يونيفورم. انا بها درت في هذا. فوالا هايليك تري بيان. هايليك لا كونتيتي الاولى لو بروميير بلاطو باردون. هايليك ومن بعد نروحو نديرو هنايا هادوك ما قلت لكمش لك خاكلان هذاك كي نديروه نحلوه هكاك لازم نكونجليوه باش كي نرفدوه شوفوا يجينا ساهل. فوالا ونحطوهم الفوق. هذا لو دوزيام بلاطو درت دي شو صغار. الوغ لا كويسون دوك نوري لكم هكا بعد نهضروا على لا كويسون. الوغ شوفوا لا كويسون هايليك كيفاش طابو هايلين ما شاء الله. شوفوا بيان دوغي نحيو زياده برك تاع لي كراكلان هذاك. الوغ اي بور لو فور يطيب à 170 degrés 170 درجه pendant 30 minutes هكاك 35 minutes ça dépend le four. فوالا مليح كي يكون فونتيلي باسكو انا عندي فور فونتيلي دونك يطيب لي تري بيان. الوغ اون فوا يطيبوا هكذا كيما راكم تشوفوا جاو هايلين نروحو نقسموهم بيان سور. يتفتت هذاك الكراكلان هو هذاك هو لو سكري سيك لازم يكون هكا يتقرمش ويتفتت. فوالا بها نديرو هام ليك من الداخل شوفوا كيفاش فارغين. نقسموهم كامل ونروحو نعمروهم. دونك هنا عندي لا كريم موسلين اللي كنا خدمناها براليني نوازيت. ونبداو نعمرو لي باري بريست تاعنا هكا حبه بحبه كيما راكم تشوفوا. دونك نتوما تعمروهم كيما راكم حابين ديروا لا دوي اللي حبيتوها كل واحد يدير كيما راه حابه. اي فوالا نزيدوا لهم بعدا سكر غلاس من الفوق. ولا درنا لي باري بريست كلاسيك ريفيزيتي. فوالا هايليك نزيدوا لهم لو سكر غلاس من الفوق اي سي بون راهم واجدين. دونك كيما كنت قلت لكم راني من هاد لا ريسيت ان شاء الله للفوق باذن الله نولي ندير لكم دي ريسيت دي ماستر كلاس هنايا سور ما شين يوتيوب. سي دي كور دو باز و تاني ندير لكم دي ريسيت ريفيزيتي باتيسري فين بالعقل منا للفوق ان شاء الله نديرو دي كور هكايا باش تستفادوا كامل. دونك هنايا هادو ماج لي زيرو فير درتهم هنا دون اون بواط. دونك في الاول درتهم في هاد لا بواط وما بدلت باسكو بانت لي صغيره. دونك هنا درتهم في هاد لي سو باتيسري هادوما اللي نحطو فوقهم. فوالا هادوما جدد بيان سور خرجوا جدد. دونك انا حاجه اللي تخرج جديده نشريها جو سوي اجور. فوالا هايليك دونك فوالا كيما بدلت لابواط. بون كيما راكم تشوفوا من الفوق ومن التحت ما نقدرش ندير وحده حبه كيما حطيت في الوسط باسكو هادوك كيما راكم تشوفوا لو كان نزيد نحط حبه منا وحبه منا تقيسهم لابواط ويفسدوا. دونك سي بور سا في الوسط اللي درت 3 ولي كوتي من الفوق من التحت درت 2. الوغ هذه هي لا ريسيت دوجوردي ان شاء الله تكون عجبتكم. على بروشين.